دابا التليفون iCloud هو هذا، normalement هذا iCloud. ها كيبان لكم، هذا راه iCloud ما غيتفتحش. mais شنو الفرق بينه بين ملي كنقولوا officiel؟ دابا هذا normalement iCloud هو unlock the owner، voilà. دابا هذا راه normalement نكونوا normalement ان وصلنا ال message ديالو انه تحل officiel. البارح كندوي على officiel، هنا كندوي على ال officiel. دابا رديتو البال، الفيديو ما مقطوعش، الويفي راه طالع وعاطينا ان التليفون تابع للمالك ديالو، voilà. هذا وصلنا message ديالو البارح. دابا هذا officiel، ماشي bypass، ماشي حتى حاجه. العملية كيفاش كتم؟ بهاد الطريقة هادي. دابا normalement هذا حلينا حنا officiel، كان iCloud ورديناه officiel. وفي الاخر ديال الفيديو غنخلي لكم الاثمنه، ديك التصويره سكرينوها خليوها عندكم. فالاثمنه اللي كنحلوا بهم من الايفون iCloud او لا bypass ال officiel، في الاخر غنحط لكم واحد التصويره سكرينيوها. ما تحمي يعيط يقول لي شحال هذا، بشحال هذا، بشحال هذا. راه الاخر ديال الفيديو فيه الاثمنه ديال الحلان. دابا هذا officiel، démarrer. مي كنقول لك officiel بمعنى باش شنو معنى ديال officiel؟ ما كاينش iCloud off، ما كاين حتى شي حاجه، ال réseau خدام، la carte خدامه، les informations في 26 3 1. غيطلب لي mise à jour مثلا، غيطلب لي هنا mise à jour. ملي كنقول لك انا راه هذا officiel بمعنى انني نقدر ندوز mise à jour، نقدر نفورماطي، نقدر. هاو طالب لي mise à jour اللي فيه شحال؟ 26 4 2. غندوز ال mise à jour، فهمتي؟ غندوز mise à jour، غنفورماطي، غندير اللي بغيت. هذا كيتسمى officiel. ال message اللي كيوصلنا حنا، يعني كنخدموا مع الشركة ديال ابل انها تحل لك التليفون officiel. يعني ما يجيش واحد يقول لي راه يقدر يتسد، واش ندوز mise à jour، واش حكا يتفورماطا. فورماطي، دوز mise à jour، درب براسك، شغلك هذاك. غير هو ال iCloud اللي غدير ليه حافظ عليه، اش غيولي ال iCloud ديالك هو المسؤول على التليفون، مفاهمين؟ اذا اي واحد بغى يحل تليفون iCloud يردو officiel، ما كنقولش bypass الدراري، كنهضروا على officiel. mais كنهضروا على ال officiel، فورماطي، دوز mise à jour، دير اللي بغيتي. دابا هذا normalement راه officiel، ما خاصو حتى شي حاجه، فهمتي؟ راه كان iCloud كيما شفتوا، راه كان iCloud طالب ان التليفون تابع لمولاه، والصورة اللي كتوضح لكم ديك الخطرة انه كان كيطلب لنا انه ايميل باش نتاكدوا ان حنا ما بدلناش carte mère، نفس ال carte mère ما تبدلاتش. فهاد الايميل هذا راه هو اللي كاين في التصويره انه كان iCloud، هو اللي كان طالع في الاول انه راه iCloud. متفقين؟ ما كيتحل لا تليفون لا والو، يعني كنخدموا على التليفون هو مسدود. هادشي اللي كاين. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا من ال iCloud او من ال bypass يرجع officiel. اعانكم الله.